طريقها. خالتي زمرها. شوفي بنخلي هند تورشي انه في عندها مشكله بس. وهي اصلا كانت تروح على دكتور نفسي تعمل شيء مشكله بالسجن، بينقلوها على مستشفى الامراض العقليه، وانت رح تطلعي بنتك من هنيك لانك وصيه. تنحرقي بسرعة مشان ما تتوجعي. راحت هالشي بهالليل. لا تخافي. أعطيني إياها. بعدي يا أختي. لا تقربي، لا تقربي وإلا بحرقها. لا أهدي. فاطمة أنت كنتي عم تلعبي معي من أول يوم فتت فينا. بالعادة ما بصير هالشي. بالعادة لما المجنون بيشوف مجنون بيخبي عصارته، بس انتي ما عملتي هيك. كشفتي حالك فورا. ما بصير. بدها تحرقنا كلنا. هي المرة مجنونة على الأخير. الحقونا. يا سجان الحقينا. <تصفيق